المشاهدين، لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحيحه؟ كلشي لاباس؟ كدايرين مع سيدنا رمضان؟ الله يعاونكم والله يسهل اموركم، وشكرا لكم وشكرا على المتابعه. اليوم بغيت نقدم معكم بريوات بطريقة جديدة ثاني وحشوه جديدة على حسب الناس. دابا كاين اللي كيقول لي كتغلي علينا، كاين اللي كيقول نعطيكم حشوه رخيصة وحشوه غاليه، يعني ماشي غالية بزاف كاع، المهم تناول الجميع. مهم حشوه جديدة ومختلفة. مختلفه. هنا غنقدم معكم المقادير ديال البريوات ديال الفرماج. هنا عندي 8 الفرماجات ديال الكيري. هنا عندي واحد المعلقة ديال الجبلي كبيره، شوية البزار، شوية الملحه، وهنا الثومه والربيع، صافي فقط هادشي غيكون فيهم. هنا عندي واحد المعلقة كبيرة ديال الجبلي او اي فرماج، غير كيخففهم شوية وصافي. هنا غنزيد شوية ديال الثومه، شوية الربيع، غير المعدنوس، شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، صافي فقط هادشي اللي كيكون فيهم. دابا نخلطهم هكا ونرجع معكم باش يتجمعوا. بعد ما خلطتو الورقة قطعتها طويلة على حسب الواحد، اللي بغاها صغيرة يديرها قطعها رقيقه، اللي بغاها كبيرة انا درتها كبيرة، درت الورقة كبيرة باش تجيني بريوه كبيرة، يعني على حسب كل واحد اللي بغا. هنا نطويهم غير مثلثين هكايا. ديال الفرماج خاصهم يتسدوا مزيان باش ما يطرطقوش لكم في المقله. المقله تكون سخونة، يعني باش ديروا الفرماج خاصها تكون المقله سخونة مزيان، يكون الزيت سخون غير كتديروا باش يعني هذا هو السر ديالهم باش ما كيكونش، باش ما يتحلوش، حيت الا ما داروش الزيت سخونة. حيت بزاف ديال الناس في ال commentaire كيسولوني كيقولوا لنا بزاف كيقولوا لي انا كيعيطوا لي في الواتساب كيقولوا لي ودي كيتحلوا لنا البريوات، نقول لهم ديروا الزيت سخونة، تكون الزيت سخونة، وهما راه ما كيبغوش يتحمروا هادو. انا غنوريهم لكم معاكم قدامكم، غتشوفوهم كيفاش غيتقلاو، حيت قالوا لي عافاك ورينا. داكشي علاش جيت اليوم باش درتهم ليهم، درت لهم فيديو باش نوريهم كيفاش يقليوهم بلا ما يتفرقعوا ليهم. خاصهم يتسدوا مزيان. صافي انا غنستمر على هكايا تنكمل ونرجع معكم باش نوجد معكم كينوه. من بعد ما كملت الشكل الاول ديال البريوات ديال الفرماج، دابا جيت معكم الشكل الثاني ديال الكينوا. هي هذه شديتها سلقتها، درت لها نص سلقه، يعني سلقتها مزيان. دابا هي كينوا، كاينه هاد الكحله وكاينه هذه اللي دابا درت معكم، هي هذه، هي هاد النوع هذا. وهاد الكحله حتى هي كدير هذه غلا من هذه، هذه رخيصة على هذه، هذه زادت الثمن، هذه شوية. هذه هي اللي درت دابا، درتها هذه كتاخذ 3 دقائق 4 دقائق ديال على حسب، المهم 4 دقائق 5 دقائق، يعني ما كتفوتهاش من هذا الوقت ديال. انا رجعت معكم. هنايا كاين عندي كينوا، درت هنا واحد الرابعة ديال كينوا. هنايا درت عندي هنا الشرائح مدخنه ولا charcuterie. هنا عندي الزريعه ديال القرعة هكا كتكون، هذه اللي كتباع هكايا. هنا عندي شوية الملحة، الابزار، هاد العطريه ديال المملحات يعني اختيارية، اللي بغاها واللي ما عندوش ما يديرهاش. هنا عندي جبلي هو باش غادي نجمع الحشوه. هنا عندي غندير هاد الشرائح مدخنه، هنا غندير هاد الزريعه ديال القرعة، هنا غندير واحد شوية الملحة، شوية البزار، هنا غندير هاد المعلقة كبيرة ديال الجبلي باش غنجمع هاد الحشوه. هنا غندير هاد العطريه ديال المملحات، يعني اللي عنده اللي ما عندوش ما يديرهاش، يكتفى غير بهادشي اللي عطيتو صافي، غير هادي كتزيد تبنن وصافي. دابا انا نخلط بيديا مزيان باش تخلط. نخلط بيدي باش تدخل المكونات من قبل المعلقة تطيح ليا الحشوه. هادو ديال الكينوا كيجيو زوينين، هاد البريوات كيجيو واعرين، كنديرهم مينيم وكنديرهم حتى بريوات. دابا انا غنغسل يدي ونرجع معاكم. هنا كنشد الورقة كنسرحها، نقطعها على الشكل هكايا. هذه الورقة الصغيرة كنقطع على الجنيبات من هنايا. انا غندير هاد البريوات كبارين على حسب كل واحد اللي بغاهم. هنا كنجي كندير العجينة من هنا، ندير هنا العجينة الطحين، يعني خلطته ولا البيض ولا اللي كان عندكم متوفر. شفتو كتجي هكايا. انا عطيتهم لكم حجم كبير، نديرهم على شكل les bonbons ونقطعهم من هنايا. جبت المقص. بحال هكا كيجيو على هذا الشكل هذا هكايا. نعاود معكم واحدة اخرى. نشد هكا الورقة نديرها، نشد العجينة هنا ندير هكايا العجينة. هنا غنجيب الحشوه نديرها هنا. نمشي شتا كي كتمشي كتجي هكايا. نقطعها هكايا. سمحوا لي ما جبتش مقص، خاصني نمشي حتى لهيه. صافي كنديرها غير هكايا، تجي بحال les bonbons هكايا، شفتوها تجي بحال هكايا. نتابعهم هكايا عاوتاني معكم وحده اخرى. العجينة ديما كنديروها في الجناب باش كتلصق لينا، هي اللي كتلصق لينا هادو هكايا. ما كنديرهم صغيورين، كنديرهم صغيورين على هادو، كنديرهم غير صغيورين، ولكن دابا درتهم كبارين باش تشوفوهم مزيان، باش مزيان. نحط لكم كينوا بزاف بالشكال في هاد البريوات، راه عندي بزاف تاع الانواع. هذه كتكون مطلوبه حتى هي بزاف في رمضان، كتعجب الناس، كتجيهم خفيفة. هنا كندير ثاني الطحين باش تفهموا معايا الوصفة هذه. كتسدو مزيان من هنايا، كتسدوهم مزيان هكايا باش كتجي هكايا. صافي انا غنستمر عليهم هكايا تنكملهم ونرجع معاكم. انا رجعت معاكم. كنقليهم دابا، هما كشتي هادو ديال الكينوا كيتقلاو كي كيجيو بحال هكايا كنقليهم. انا ملي غنقليهم نرجع معاكم باش نوريكم التقديم ديالهم كيفاش كيمشيو. شوفوا ما كيتفرقعوا ما والو، واخا كنمرك الجبن وداكشي كيبقاو كيديروا عاديين. انا غنكمل هادو ونرجع نقلي معاكم ديال الفرماج، حيت بزاف اللي كيتفرقعوا عليهم ديال الفرماج. انا غنوريكم كيفاش كيتقلاو. هما دابا البريوات درتهم كيتقلاو، شفتوا هو الزيت سخونة. صافي داغي كيتقلاو هادو، شفتيهم كتكون الزيت سخونة داغي كيتقلاو، تحيدوهم تهزوهم باش ما يتفرقعوش ليكم. شفتوهم داغي كيتقلاو، يعني ياخذوا اللون وتحيديهم ياك؟ كياخذوا غير اللون صافي كيتحيدوا باش ما كيتفرقعوش، حيت ما كتكونش فيهم ورقة كثيرة وما كيجيو يعني كيبردوا كيبدادوا. دابا غير الورقة كتقرمل صافي. صافي غير خصها تكون الزيت سخونة. شفتوهم ها هما، شفتوهم. لكن الا خليتهم بزاف دابا باش كنت نجيب معلقه كبيرة باش يطيب. خليتهم بزاف، راه غادي غير كيبداو يديروا، غيبداو يديروا بحال الصاروخ. شفتوهم ها نتوما كي كيجيو بحال هذا الشكل هذا، ما كيتفرقعوا ما والو. ها شفتوهم. غنكمل نقلي بحال هكايا، غنكمل غنرجع معاكم حيت سويتهم ما كيتقلاو بزاف. الناس كيقول لك لا كيتفرقعوا لينا، ها نتوما شفتوهم. درناهم كبار. انا نرجع معاكم دابا نقليهم، نرجع معاكم. انا بعد ما قليتهم انا رجعت معاكم. هانتوما شفتوا ديال الفرماج كي كيجيو، هانتوما واخا ما كيتقلاوش بزاف، كتشوفوا ما كيتحمروش، هانتوما مكرملين كيجيو زوينين هكايا. هانتوما شفتوهم مكرملين، ها واخا ما كيبقى بنادم يحمرهم حتى كيتفرقعوا، كيبقاو يتفرقعوا لهم ديال الفرماج، كيبقاو قوية كيتفرقعوا. مرة ما كيتفرقعوش، غير كتخليهم يتحمروا، غير الزيت تكون سخونة تلوحوا فيها البريوات تقلبوهم في البلاصة كيتحمروا، ماشي بحال هادو كيشدوا شوية الوقت كيتحمروا. دابا هادو هما هي ديال اللي كدرت معاكم ديال الكينوا، كيجيو بحال هاد الشكل هذا هكايا. ها هما شفتوهم، ها نتوما شفتوهم اللي شفتوهم كي كيجيو بحال هكايا ديال الكينوا، كيجيو لذاذين بزاف ومطلوبين ليا هادو بزاف في ال commande، كنخدم بهم بزاف. هكا كيجيو مقرملين، كيجيو زوينين هكايا وراقيين، كيجيو على الشكل. انا كنديرهم صغيورين، غير دابا درتهم لكم كبار باش تعرفوهم. انا كنديرهم صغيورين، وكنديرهم هكايا، يلاه كيجيو قد هكايا، يلاه كيجيو قد هكايا. وانا درتهم لكم كبار باش تفهموهم، وكيقولوا لي كديري داكشي صغيور دازكم عشوائي. ونتمنى يعجبوكم، وبالصحه والراحة فطوركم، ونتلاقاو ان شاء الله في حلقة جديدة. السلام عليكم، وديروا لنا j'aime وبارطاجيو مع العائلة، وشكرا لكم، الله يخطيكم والله يحفظكم، والسلام عليكم.